أنجح غواصة في الحرب العالمية الثانية. خلال عامين من خدمتها نجحت الغواصة الألمانية يوبوت 48 في إغراق 51 سفينة بإجمالي 299 ألف طن، أكثر بثلاث مرات من أنجح غواصة أمريكية، وهي الغواصة يوبوت 48 الألماني، وبدأت في عام 1939 بعد يومين من إعلان بريطانيا وفرنسا الحرب على ألمانيا. وقامت بدوريات في المداخل الغربية ورصدت أول أهدافها السفينة التجارية البريطانية رويال سيب وأغرقتها، وكان هذا نذيرا بالدمار الذي ستلحقه هذه الغواصة بأسطول العدو التجاري. في آخر دورية لها في يونيو عام 1941 أغرقت 5 سفن أخرى، آخرها كانت سفينة الشحن البريطانية إمبارير، مما رفع إجمالي عدد السفن التي أغرقتها إلى رقم قياسي بلغ 51 سفينة. أنهت الغواصة يوبوت مسيرتها في 22 من يونيو عام 1941، حيث نزل طاقمها من على متنها وتم نقلها إلى أسطول تدريب يعمل حصريا في بحر البلطيق. ونجحت الغواصة يوبوت معظم فترة الحرب، وأغرقها طاقمها الخاص في 3 من مايو عام 1945 لتبقى الغواصة بعيدة عن أيدي الحليف المتقدم.